الإخوان، السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. قناة أوتو حكيمي لبيع السيارات المستعملة في المغرب كتشكركم بزاف على التفاعل ديالكم مع القناة. إلا كنتي أول مرة كتشوف القناة ديالنا، ما تبخلش علينا بواحد الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلك الجديد. اليوم جبنا لكم واحد السيارة 205 اللي هي سيارة جد جد ممتازة، اللهم بارك، نقية، carrosserie كيبان نقي، كلشي فيها نقي، البنوات جداد، موتور فيها مليح، 205 مازوت، الوريقات ديالها كلشي خالص، فيها زجاج électrique، فيها centralisé. الرقم ديال مولاها 06 02 94 70 49، 06 02 94 70 49. اللي بغى يعرف الثمن ديالها يتصل بالرقم 06 02 94 70 49. وشكرا لكم بزاف، ونخليكم مع التصويرات ديال الطوموبيله، وشكرا.